بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فنواصل القراءة من كتاب الشريعة للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الأجري رحمه الله. يقرأ الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: باب ذكر الإيمان والتصديق بمساءلة منكر ونكير. قال: حدثنا الفريابي قال حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا عبد الرحمن بن إسحاق عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قبر أحدكم أو الإنسان أتاه ملكان أسودان أزرقان، يقال لأحدهما المنكر وللآخر النكير، فيقولان له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فهو قائل ما كان يقول، فإن كان مؤمنا قال: هو عبد الله ورسوله، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فيقولان: إن كنا لنعلم أنك تقول ذلك. ثم يفسح له في قبره 70 ذراعا في 70 ذراعا، وينور له فيه، ثم يقال له: نم. فيقول: دعوني أرجع إلى أهلي فأخبرهم. فيقال له: نم كنومة العروس الذي لا يوقظه إلا أحب أهله إليه، حتى يبعثه الله عز وجل من مضجعه ذلك. وإن كان منافقا قال: لا أدري، كنت أسمع الناس يقولون شيئا وكنت أقوله. فيقولان: إنا كنا لنعلم أنك تقول ذلك. ثم يقال للأرض: التئمي عليه، فتلتئم عليه حتى تختلف فيها أضلاعه، فلا يزال فيها معذبا حتى يبعثه الله عز وجل من مضجعه ذلك. الحديث يقول عنه الشيخ حسن: هذه المسألة تسمى في فتنة القبر. الفتنة يعنى بها السؤال، المقصود منها السؤال والاختبار، ويعقب ذلك إما عذاب وإما نعيم. يعني إذا مسألة فتنة القبر غير مسألة النعيم والعذاب. ففي الفتنة يسأل. وذكر المصنف هذا الخبر وهو حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وفيه صفة الملكين مع بيان اسميهما: أتاه ملكان أسودان أزرقان. وهذا مما يبعث على الخوف، والزرقة تفيد العذاب، فهذا مما يبعث على الخوف خاصة مع الانتهار بلسانه وانتهارائه. وبيد أحدهما مطرقة من حديد كما جاء في أدلة أخرى. المؤمن يوفق فيجيب ويوسع له في قبره ويفسح له في قبره وينور له فيه. وأما المنافق فإنه قال خلاف ما كان في باطنه، خالف باطنه ظاهرا، فيقول: لا أدري. فهذا الذي يضرب ويضيق عليه في قبره، يقال الأرض التئمي، فينضم بعضها إلى بعض حتى تختلف أضلاعه. إذن الفتنة يعقبها إما عذاب وإما نعيم. وفي قوله: فلا يزال فيها معذبا حتى يبعثه الله عز وجل من مضجعه ذلك، فيه دلالة على أن بعض الناس يستمر عذاب القبر في حقهم، يستمر ولا ينقطع إلى البعث، وبعض الناس قد ينقطع عذابه. وهذا واضح في حديث أبي قتادة لما التزم سداد دين الإنسان. كان النبي عليه الصلاة والسلام أول الأمر يسأل: إذا مات إنسان هل عليه دين؟ وهل يفي ماله بسداده؟ فإن كان عليه دين ولا مال لقضاء ما عليه من الدين قال: صلوا على صاحبكم. فذات مرة قال أبو قتادة رضي الله عنه: علي دين، لما امتنع النبي عليه الصلاة والسلام عن الصلاة على رجل مات وعليه دين، فقال: علي دين. فصلى عليه النبي عليه الصلاة والسلام، فسأله في اليوم التالي فشغل أو نسي ولم يقدم عليه. ثم لما كان بعده أخبر النبي عليه الصلاة والسلام بسداد دين ذلك الميت،
وأخبره النبي عليه الصلاة والسلام بقوله الآن بردت عليه جلدته أو نحو ذلك من الكلمات، فهذا يفيد أن العذاب في حق بعض الناس قد ينقطع بحسب الذنب. إذا عذاب القبر إما أن يستمر في حق بعض الناس وإما أن ينقطع، وإن كانت هذه المسألة قد تقدمت لكن جاء الكلام عنها بمناسبة هذه اللفظة. نعم. قال حدثنا الفريابي قال حدثنا العباس بن وليد النرسي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد يعني بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه إنه ليسمع فرع نعالهم أتاه ملكان فيقعدانه فيقولان ما كنت تقول في هذا الرجل في محمد صلى الله عليه وسلم؟ قال فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله. قال فيقال له انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله عز وجل به مقعدا من الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيراهما كليهما قال جميعا. قال قتادة وذكر لنا أنه يفسح له في قبره 70 ذراعا ويملأ عليه خضرا إلى يوم القيامة. ثم رجع إلى حديث أنس قال وأما الكافر أو المنافق فيقال له ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول لا أدري كنت أقول ما يقول الناس. فيقال له لا دريت ولا تليت. ثم يضرب بمطراس من حديد ضربة بين أذنيه فيصيح صيحة يسمعها من يليه من غير الثقلين. والحديث أصلا في الصحيحين وهو يفيد ما سبق ذكره بمسألة الفتنة في القبر بمعنى السؤال. أما المؤمن فإنه يوفق ويثبت لأنه كان صادقا في دينه وإيمانه ولهذا يجيب بخلاف الكافر أو المنافق. نعم. قال وحدثنا الفريابي قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا مستلم بن سعيد قال أخبرنا يعلى بن عطاء قال جاء رجل إلى أبي الدرداء فقال له إنك معلم وإنك على جناح فراق الدنيا فعلمني خيرا ينفعني الله به. فقال أبو الدرداء إما لا فاعقل كيف أنت إذا لم يكن لك من الأرض إلا موضع 4 أذرع في ذراعين جاء بك أهلك الذين كانوا يكرهون فراقك وإخوانك الذين كانوا يتحسبون بأمرك فتلوك في ذلك المثل ثم سدوا عليك من اللبن وأكثروا عليك التراب وخلوا بينك وبين مثلك ذلك فجاءك ملكان أزرقان جعدان يقال لهما منكر ونكير فقالا من ربك وما دينك ومن نبيك فإن قلت ربي الله وديني الإسلام ونبيي محمد صلى الله عليه وسلم فقد والله هديت ونجوت وإن قلت لا أدري فقد والله هويت ورديت. يقول عنه حسن هو هذا الأثر عن أبي الدرداء رضي الله عنه فيه ما يزهده في هذه الدنيا لأنه يقول كيف أنت إذا لم يكن لك من الأرض إلا موضع 4 أذرع في ذراعين. فهذا مما يبعث على الزهد في هذه الدنيا والتقلل منها فمهما عاش الإنسان منها فهو يفارقها. ثم نبه إلى أن الناس يأتون به إلى هذا المكان فتلوك. التل هو الرمي والرمي يعني بمعنى رموك في هذا المكان الخريب. والمتل قالوا ما كان خرابا من الفلوات ثم سدوا عليك من اللبن وهو ما يكون من الطين الأخضر. فهذا فيه أقول أن الإنسان يفارق أحب الناس إليه حتى إن الناس الذين كانوا يعني يعتنون به ويظهرون له الود ونحو ذلك حتى لو حزنوا يحزنون أياما ثم ينسون. الآن كم من ميت يا إخوة وكان بين الناس كالنجم وقد نسيه الناس أو نسيه أكثر الناس. وهذا يؤكد أن المسؤولية بالنسبة للإنسان فردية فعليه أن يعنى بنفسه جيدا وأن يتقي الله جل وعلا. موضع الشاهد هنا قال فجاءك ملكان أزرقان جعدان ومن الشعر الأجعد وقال لهما منكر ونكير فيسألان هذه الأسئلة فمن وفق فقد نجح من هدي ولكن لا يهدى إلا إذا كان على دين في هذه الحياة. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
قال وحدثنا الفريابي قال حدثنا منصور بن أبي مزاحم قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عطاء بن يسار قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا عمر، كيف أنت إذا أعد لك من الأرض 3 أذرع وشبر في عرض ذراع وشبر، ثم قام إليك أهلك فغسلوك وكفنوك وحنطوك ثم حملوك حتى يغيبوك فيه، ثم يهيل عليك التراب، ثم انصرفوا عنك وأتاك مسائل القبر منكر ونكير، أصواتهم مثل الرعد القاصف وأبصارهم مثل البرق الخاطف، قد سدل شعورهما فتلتلاك وتهولاك وقالا: من ربك وما دينك؟ قال: يا نبي الله، ويكون معي قلبي الذي هو معي اليوم؟ قال: نعم. قال: إذا نكفيكهما بإذن الله عز وجل. يقول ضعيف رجاله ثقات لكنه مرسل. في شيء آخر عندكم من التعليق؟ كتب حديث مرسل. ما أورد مرسل. كتب حديث مرسل. نعم. طيب. قال حدثنا الفريابي قال حدثنا أحمد بن عيسى المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني حيي بن عبد الله المعافري أن أبا عبد الرحمن الحبلي حدثه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر فتاني القبر، فقال عمر رضي الله عنه: أو ترد علينا عقولنا؟ قال: نعم، كهيئتكم اليوم. فقال عمر: فيه الحجر. وحديث حسن وهو من جهة المعنى يشبه ما سبق، ذكر فتاني القبر، لذلك مشى العلماء على تسمية هذه المسألة بفتنة القبر، الذي هو الاختبار والامتحان. نعم. قال حدثنا الفريابي قال حدثنا محمد بن العلاء أبو كريب قال حدثنا أبو بكر بن عياش قال حدثنا عاصم عن زر عن عبد الله قال: إذا توفي العبد بعث الله إليه ملائكة فيقبضون روحه في أكفانه، فإذا وضع في قبره بعث الله عز وجل إليه ملكين ينتهرانه فيقولان: من ربك؟ قال: ربي الله. قالا: ما دينك؟ قال: ديني الإسلام. قال: من نبيك؟ قال: محمد. قالا: صدقت، كذلك كنت. أفرشوه من الجنة والبسوه منها وأروه مقعده منها، وأما الكافر فيضرب ضربة يلتهب قبره نارا منها، ويضيق عليه قبره حتى تختلف أضلاعه أو تماس، ويبعث عليه حيات من حيات القبر كأعناق الإبل، فإذا خرج قمع بمقمع من نار أو حديد. والحديث حسن وفيه الدلالة على الأمرين، على نعيم القبر أو عذابه وعلى مسألة الفتنة. ولاحظ أيضا لاحظ الإخوة الشدة في السؤال، بالنسبة لصفة الملكين قال: هما أسودان أزرقان، وجاء في بعض الروايات أجعدان، ومعهما آلة الضرب المطلقة من الحديد. ولاحظ الانتهاء وطريقة الإجلاس، هذا يتعرض له المؤمن وغير المؤمن، فأما المؤمن فيوفق ويثبت، وأما غير المؤمن فإنه يضطرب ويرتجف ويقول: ها لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلت، كما جاء في رواية أخرى. بعدها يأتي العذاب. المؤمن لاحظ يوسع له في قبره ويفرش له من الجنة ويلبس منها ويفتح له باب إلى الجنة فيأتيه من روحها وطيبها، وكما سبق أيضا يوسع له في قبره. أما الكافر فيضيق عليه في قبره ويضرب ضربة يلتهب قبره نارا منها، ويضيق عليه حتى تختلف أضلاعه، ويبعث عليه حيات، وقل من حيات القبر كأعناق الإبل، هذا يبين ضخامتها. فإذا خرج قمع بمقمع من نار أو حديد، إذا هم بالهرب ونحو ذلك فإنه يرد بقوته ويضرب. وهذا يؤكد أن نجد في البرزخ يا إخوة على خلاف ما نشاهد نحن من الحسيات في هذه الدنيا. وهنا تنبيه لما قال العلماء، وأيضا جاء في الحديث: استعيذ بالله من عذاب القبر، هذا جرى على سبيل الغالب، لأن أغلب من يموت يقبر، فهو عذاب في البرزخ، كبر أو لم يكبر. يعني الإنسان إذا كان ولو وضع محنطا يعني في مكان يراه الناس، أو افترسته السباع وأكلته، أو
التقمه حوت أو نحو ذلك أو غرق في بحر فإنه إذا كان من أهل العذاب عذب، إذا كان من أهل العذاب عذب، وإذا كان من أهل النعيم نعم. ألا ترى إلى فرعون وملئه ممن أغرقهم الله عز وجل أخبر أنهم يعذبون مع أنهم في البحر. وإذا كان الذي موجود في متحف القاهرة الآن يقولون هو فرعون موسى، وكثر النقل لذلك، وهو محنق وموضوع يعني في شيء زجاجي، والناس يرونه ولا يرونه. إذا كان هو يعني أنا أحترس قليلا، إذا كان هو فالآن الناس يشاهدونه وهو معذب بنص القرآن، وإن لم نرى نحن ذلك العذاب. هذه أمور غيبية والله جل وعلا يفعل ما يشاء وهو على كل شيء قدير سبحانه. نعم. قال حدثنا الفريابي قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن المنهال يعني ابن عمرو عن زادان عن البراء بن عازب قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار، فانتهينا إلى القبر ولما يلحد، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأنما على رؤوسنا الطير، وفي يده عود لينكت به، فرفع رأسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر 3 مرات أو مرتين، ثم قال إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس حتى يجلس منه مد البصر، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، ثم يجيء ملك الموت فيجلس عند رأسه فيقول أيتها النفس المطمئنة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان، فتخرج تسير كما تسير القطرة من السقاء فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في تلك الأكفان وفي ذلك الحنوط، فتخرج منه كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض، فيصعدون بها فلا يمرون على ملأ الملائكة إلا قالوا ما هذه الروح الطيب، فيقولون هذا فلان وفلان بأحسن أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا، حتى يصعدوا بها إلى السماء الدنيا فيفتح له فيستقبله من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهي بها إلى السماء السابعة، فيقول الله عز وجل اكتبوا كتاب عبدي في عليين في السماء السابعة وأعيدوه إلى الأرض فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. قال فتعاد روحه في جسده ويأتيه ملكان فيجلسان فيقولان له من ربك؟ فيقول ربي الله، فيقولان له ما دينك؟ فيقول ديني الإسلام، فيقولان له ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول هو رسول الله، فيقولان له ما علمك؟ فيقول قرأت كتاب الله وآمنت به وصدقت به، فينادي مناد من السماء صدق عبدي، فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة فيأتيه من طيبها وروحها، ويفتح له في قبره مد بصره، ويأتيه رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الريح، فيقول أبشر بالذي يسرك هذا يومك الذي كنت توعد، فيقول من أنت؟ فوجهك الوجه الذي يجيء بالخير، فيقول أنا عملك الصالح، فيقول يا رب أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي. وإن العبد الكافر إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة سود الوجوه معهم المسوح يجلسون منه مد البصر. قال ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول أيتها النفس الخبيثة اخرجي إلى سخط من الله وغضب، فتفرق في جسده. قال فيخرجها تتقطع معها العروق والعصب كما ينزع السفود من الصوف المبلول فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعها في يده طرفة عين حتى يأخذوها في تلك المسوح فيخرج منه كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض، فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذه الروح الخبيث؟ ما هذا الروح الخبيث؟ فيقولون فلان بفلان بأقبح أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا حتى ينتهى بها إلى السماء الدنيا فيستفتحون فلا يفتح لهم. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يأتي الجمل في سم الخياط. قال فيقول الله عز وجل اكتبوا كتاب عبدي في السجين في الأرض السفلى وأعيدوه إلى الأرض فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. قال فاطرح روحه طرحا. قال ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق فتعاد روحه في جسده ويأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له من ربك فيقول ها ها لا أدري ويقولان له ما دينك فيقول ها ها لا أدري. قال فينادي مناد من السماء أفرشوا له من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار فيأتيه من حرها وسمومها. قال ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه ويأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح فيقول أبشر بالذي يسوءك هذا يومك الذي كنت توعد. فيقول من أنت؟ وجهك الوجه الذي يجيء بالشر. فيقول أنا عملك الخبيث. فيقول رب لا تقم الساعة رب لا تقم الساعة. وحديث البراء حديث صحيح وفيه جملة فوائد، منها أنه يجوز النصح أحيانا عند الدفن، لأن النبي عليه الصلاة والسلام جلس وقد جلس الناس قال الراوي كأنما على رؤوسهم الطير وفي يده عود ينكت به فرفع رأسه، يعني الناس ينتظرون حتى يحفر ويلحد للميت، فالنبي صلى الله عليه وسلم وعظ الناس في تلك الحالة. إذن يمكن يعني أن تلقى كلمات أحيانا إذا وجد المقتضي لذلك، ولا ينبغي أن يكون ذلك على سبيل الاستمرار والعادة. في قوله عليه الصلاة والسلام استعيذوا بالله من عذاب القبر، كرر ذلك مرتين أو ثلاث، فيه دلالة على ثبوت عذاب القبر، فيه دلالة على ذلك، الاستعاذة بالله من شيء دليل على وجوده. ثم إن العبد قد يبشر وقد يعرف الإنسان مصيره وهو عند الموت، لأن المؤمن يبعث الله عز وجل إليه ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، بخلاف الكافر فتنزل عليه من السماء ملائكة سود الوجوه. فبمثل هذه الأمور يعرف الإنسان، وحينها يتمنى العبد لقاء الله جل وعلا لأنه يبشر، وغيره لا يتمنى لقاء الله جل وعلا. أيضا الملائكة تجلس من العبد مد بصره، هذا يدل على كثرتهم ويجلسون منه مكانا بعيدا، ثم يجلس عند رأسه ملك الموت، يجيء ويجلس عند رأسه ويخاطب المؤمن بأحسن الخطاب: أيتها النفس المطمئنة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوانه. هذه بشارة. ثم تخرج روحه سهلة، تخرج تسيل كما تسيل القطرة من السقاء، وفي بعض الألفاظ من في السقاء. لا تدع الملائكة هذه الروح في يد ملك الموت طرفة عين، فيأخذونها ويجعلونها في تلك الأكفان التي من الجنة وفي ذلك الحنوط، وتخرج منه كأطيب من مسك يوجد على وجه الأرض. أيضا في هذا الخبر الدلالة على علو الله جل وعلا، لأن الروح المؤمنة يشيعها الملائكة ويستفتح الملائكة السماء الدنيا فيفتح له إلى أن يصل بها إلى السماء السابعة. وجاء في بعض الألفاظ أنه ينتهى به إلى السماء التي فيها الله أي عليها جل وعلا، وفيه دلالة على إثبات العلو. ثم بعد ذلك في الحديث بيان فتنة القبر، وهذا الذي قصد المصنف إرادة الحديث من أجله في هذا الباب، لأنه إذا أعيدت روحه في جسده يأتيه ملكان فيجلسان. الملكان بتلك الصفة التي وردت في بعض الأحاديث: أسودان أزرقان أجعدان يقال لأحدهما المنكر والآخر النكير. هنا فائدة في مسألة ثبوت الاسمين. بعض الأسماء قد تكون أدلتها خفية على بعض الناس، أو ربما وقف على إسناد لم يطمئن على ثبوته، ولذلك تسمية الملكين بالمنكر والنكير
صحيحة، أقول التسمية الصحيحة جاءت في أدلة، ولعله قد أنكر بعضهم هذه التسمية، ولا وجه للإنكار ما دام ثبت الخبر. لو كان هذا الإنكار لأسماء علمت قطعا كجبريل وميكال لكان ذلك كفرا، لكن لأن المسألة تعني في الثبوت ليست كثبوت اسمي الملكين فيخفف الكلام فيهما، لكن سبحان الله مع يعني عدم شهرة هذه الأحاديث ونحو ذلك، لكن اشتهر هذا الاسم. يعني ما أظن بقي مسلم إلا هو يعرف اسمي الملكين المنكر والنكير. أيضا فيه دلالة على نعيم القبر وعذابه. بالنسبة للمؤمن يفرش من الجنة ويلبس من الجنة ويفتح له باب إلى الجنة فأتيه من طيبها وروحها ويفسح له في قبره مد بصره. وفيه دلالة على أنه يمكن أن تنقلب وتقلب الأعراض إلى أعيان. لاحظ العمل الصالح مثل له فجاءه على صورة رجل، والكافر كذلك لكن مع اختلاف الأوصاف. فالمؤمن يأتيه عمله الصالح على صورة رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب ويبشره ويقول أبشر بالذي يسره على كل. وهكذا بالعكس الكافر، فتنزل عليهم ملائكة سود الوجوه معهم المسوح يجلسون منه مد بصري، ويجيء ملك الموت فيأمره بأن يخرج ويخاطبه بخطاب شديد: أيتها الروح الخبيثة أو أيتها النفس الخبيثة خرجي إلى سخط من الله وغضب. تتفرق هذه الروح في جسده وينتزع منها انتزع من الجسد انتزاعا حتى يخرج معها أو تتقطع معها العروق والعصب، كما ينتزع السفود من الصوف المبلول، يعني ما يشبه مثل السلك الشائك ونحو ذلك عندما ينتزع انتزاعا من الصوف. لاحظ التقطع الذي يجري. ثم بقية الحديث هو في الدلالة كسابقه، ولكن هنا نلاحظ أن الكافر لا يفتح له باب إلى السماء، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. وأيضا لاحظ خروج الريح المنتنة عند خروج روحه. ولاحظ أيضا ما جاء في الخبر أنه يطرح من السماء، وهذا أيضا نوع من العذاب الخير. وتلا النبي صلى الله عليه وسلم قول الله جل وعلا: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه طير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ثم تأتي المسألة، وهذا أيضا محل شاهد، تأتي المسألة التي هي فتنة القبر فيسأل ولكنه لا يوفق لأنه لم يكن على دين والإيمان في هذه الحياة الدنيا. فينادي مناد من السماء: أفرشوا له من الجنة وألبسوه من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار فيأتيه من حرها وسمومها ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه ويأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح. وفي الدلالة على أن الله على كل شيء قدير، فتقلب هذه الأعراض التي هي الأعمال الأعيان فيأتيه عمله بحسب ما كان، فيأتيه الرجل بحسب عمله في الدنيا. إن كان مؤمنا كما سبق يأتيه حسن الوجه، وإن كان غير ذلك أتاه قبيح المنظر ومنتن أو قبيح الثياب ومنتن الريح، كما جاء في هذا الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام. وعندها يتمنى هذا الكافر أن لا تقام الساعة، لأن ما سيأتي أشد، مع أن ما في القبر عظيم، ما في القبر شديد، ولهذا على الإنسان أن يستعيذ لهذا اليوم أن يعمل له، والله المستعان. نعم. قال: أخبرنا أبو جعفر محمد بن صالح بن ذريح العكولي قال: حدثنا هناد بن السري قال: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن منهال عن زادان عن البراء بن عازب قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار، وذكر الحديث بطوله.
قال حدثنا أبو محمد بن صاعد قال حدثنا حسين بن الحسن بن الروزي قال أخبرنا أبو معاوية الضرير قال حدثنا الأعمش عن المنهال بن عمرو عن زادان عن البراء بن عازب قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر الحديث بطوله. يريد أن يذكر طرقا أخرى لحديث البراء. نعم. قال حدثنا ابن صاعد قال حدثنا الحسين قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب في قول الله عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. قال التثبيت في الحياة الدنيا إذا جاءه ملكان في القبر فقالا له من ربك فيقول ربي الله، قالا له فما دينك فيقول ديني الإسلام، قالا له فمن نبيك فيقول نبيي محمد صلى الله عليه وسلم. فهذا التثبيت في الحياة الدنيا. والحديث الصحيح في الصحيحين يعني الآية فيها الدلالة على الفتنة بتفسير ذلك بحديث النبي صلى الله عليه وسلم بقوله جل وعلا يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. تثبيته في الحياة الدنيا وذلك بعد موته يسأل في قبره فيثبته الله عز وجل فيجيب يقول ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم فيثبت في هذه الحياة الدنيا. نعم. بارك الله فيكم. ذكرتم أن الموعظة والتذكير عند القبر تفعل أحيانا، يعني ليست سنة دائمة. وما يقال دائما لأنه ما ثبت في كل الأدلة أنه كان يعظ الناس، وأحيانا قد يوجد المقتضي لذلك كأن يرى منكرا فيعظ أو يريد أن يعلم الناس شيئا فاتهم، وأحيانا ربما يفوت على بعض الناس شرا. يعني أنا أذكر حادثة حصلت لنا في السودان. أحد الإخوة السنيين ماتت أمه وهي كبيرة في سنها، وهنالك يعني من أهل الدار من هم على بدعة، فجاء جماعات من الناس يعني شهدوا تلك الجنازة وحضرها من عدة القوم وغيرهم، وتوجد حتى يعني جماعات مبتدعة وصلوا أيضا لأن بعض إخوانهم كذلك. فصاحبنا لو ترك الناس ولم يتكلم فيقومون ببدعة عظيمة جدا. وهنالك عندنا في بعض الطوائف يأتون ببعض القصائد والأشعار ونحو ذلك من البدع، فرأى الأخ أن يتكلم حتى أطاع، وكان الدفن نهارا الحرب شديدة كان حديث، لكن نحن عذرناه لأن الحقيقة إن لم يتكلم لا أقيم البدع كثيرة جدا، فلعله بذلك إن شاء الله يكون قد فوت منكرا عظيما، فوت منكرا فوعظ الناس وذكر ودعا لأمه وحث الناس على الصبر ونحو ذلك من الكلام الطيب. يعني أظنه قال المقتضي لأن يتكلم حتى يفوت على الناس بدع أشد، خاصة وأن القوم يأتون بأشياء من البدع والشركيات، فناسب أن يفوت عليهم ويصعب يعني الإنكار عليهم إذا بدأوا، لأنهم كثير، ولأن من شهد الجنازة أيضا خلق كثير جدا فيصعب الإنكار، فكان لابد من مثل هذا الكلام. على كل، أما أن يتخذ هذا السنة ويتكلم يعني في كل دفن كما نلحظ عند بعض الإخوة، أنا ما أدري عندنا صار هذا شائعا عندنا في السودان، يعني نلاحظ أن الإخوة يعظون الناس مع كل دفن، وأنا عندي لو فعل أحيانا كان منتهيا، وأحيانا قد يجري نوع من التنبيه بس فقط، كأن يقول يعني أهل الميت يشكرون من صلى وشيع ودفن ثم يقولون ما عندنا مأتم فانصرف فجزاكم الله خيرا. فهذا التنبيه حسن في مثل هذه الحالة، لأنه جرت العادة عندنا في السودان أنه إذا مات شخص فيجتمع الناس مدة من الأيام، قل الناس الآن، لكن أقل شيء كان في السابق 3 أيام يجلسون عند أهل الميت ويجتمعون ويصنعون الطعام، وهذا بلا شك من المنكرات، فيحتاج الإخوة أن ينبهوا الناس إلى أننا ننصرف بعد الدفن رأسا مباشرة. نعم.
ابدأ الباب الجديد أو الكتاب الجديد. بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين. كتاب التصديق بالدجال وأنه خارج في هذه الأمة. قال باب استعاذة النبي صلى الله عليه وسلم من فتنة الدجال وتعليمه لأمته أن يستعيذوا بالله من فتنة الدجال. ونذكر بأن المصنف قد ذكر سابقا أن هنالك مسائل ثابتة بالدليل كذب بها كثير من الناس، فكان لابد من ذكر هذه المسائل مع ذكر أدلتها ردا على من خالف، ولذلك قلنا هي بهذا الاعتبار تعد من الأصول لثبوت الأدلة ولكثرتها، وهي تدل على ما ذكر المصنف رحمه الله. الآن هو وضع كتابا سماه كتاب التصديق بالدجال وأنه خارج في هذه الأمة. وبعض المحققين يقول طريقة المصنف يعني فيها نوع غرابة في وضع الكتاب والباب، يعني هنالك مسائل كان حقها أن يقول كتاب كذا فيقول باب، ولذلك يقولون جرى المصنف على طريقة قد يكون غيرها أحسن منها، على كل لا مشاحة في الاصطلاح، وسماه كتابا لاشتماله على أبواب ولا حرج إن شاء الله. نعم. قال أخبرنا أبو بكر جعفر بن محمد الفريابي قال حدثنا محمد بن عبيد بن حساب قال حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رحمها الله أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار ومن عذاب النار ومن فتنة القبر ومن عذاب القبر ومن شر فتنة الغنى ومن شر فتنة الفقر ومن شر المسيح الدجال. والحديث في الصحيحين ومحل الشاهد منه واضح، بل هو فيه دلالة على بعض ما سبق. اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار ومن عذاب النار ومن فتنة القبر ومن عذاب القبر. إذن هنالك فتنة في القبر وهنالك عذاب في القبر، واستعاذ من شر فتنة الغنى ومن شر فتنة الفقر، كلاهما فيهما الفتنة، ولهذا الإنسان يسأل الله القصد في الفقر وفي الغنى، أي إن كان غنيا أو كان فقيرا يكون معتدلا. ومحل الشاهد ومن شر المسيح الدجال، ووصف بأنه المسيح لأنه ممسوح العين اليمنى، هذا بما ذكر في شرح هذه الكلمة. فاستعاذة النبي عليه الصلاة والسلام من شره يدل على أنه يجي في آخر الزمان كما سيأتي في الأحاديث. قال أخبرنا الفريابي قال حدثنا من جاب بن الحارث قال حدثنا علي بن مسر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وأعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من الكسل والهرم والمأثم والمغرم. يقول هو كسابقه مع زيادة ألفاظ فيه. وهنا نبه بعض الباحثين إلى الصنيع الأجري، مرة يقول عائشة رحمه الله ومرة يقول رضي الله عنها، والمعهود أن يقال رضي الله عنه عن الصحابة، لأن هذا الذي سار عليه أهل العلم، ولا شك أن طلب الرحمة طيب رحمه الله ونحو ذلك، لكن جرى العلماء على أن يقولوا في شأن الصحابة رضي الله عنهم. نعم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي داود قال حدثنا أبو الطاهر قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عبد العزيز بن محمد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهؤلاء الكلمات ذكر فيهن وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وذكر الحديث وله طرق جماعة. والحديث صحيح. نعم. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال أخبرنا أبو عامر العقدي قال حدثنا شعبة عن بديل بن ميسرة عن عبد الله بن شقيق عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من عذاب جهنم وعذاب القبر والمسيح الدجال. وهو في صحيح ما مسلم. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا إسحاق بن راهويه قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وعذاب النار
وشر فتنة المحيا والممات وشر فتنة المسيح الدجال. هو في الصحيحين وموضوع الشيء واضح وشر فتنة المسيح الدجال. قال حدثنا أبو شعيب عبد الله بن الحسن الحراني قال حدثنا عبد الله بن جعفر الرقي قال حدثنا عيسى يعني بن يونس عن الأوزاعي عن حسان بن عطية عن محمد بن أبي عائشة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تشهد أحدكم فليتعوذ من 4 من عذاب جهنم وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. هو في صحيح الإمام مسلم. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا أبو أيوب سليمان بن عبد الرحمن الدمشقي قال حدثنا الهقل بن زياد عن الأوزاعي عن حسان بن عطية عن محمد بن أبي عائشة قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ أحدكم من التشهد فليتعوذ بالله من 4 من عذاب القبر وعذاب جهنم وفتنة المحيا والممات وشر المسيح الدجال ثم ليدعو لنفسه بعد بما شاء. ولهذا الحديث طرق جماعة. وهو صحيح كذلك. إذن في كل ما سبق الأمر بالتعوذ من شر المسيح الدجال ومن فتنته، وهذا يدل على أنه سيأتي، بل الأحاديث مصرحة بذلك. أرجو أن يتابع الإخوة معنا. الانشغال بالكلام الجانبي يفوت الدرس. نعم. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن أبي الزبير عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم هذا الدعاء كما يعلمهم السورة من القرآن يقول قولوا اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. وقول صحيح الإمام مسلم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي داود قال حدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال أخبرنا ابن وهب قال حدثني مالك وذكر الحديث مثله. قال وأخبرنا الفريابي قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهؤلاء الكلمات اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وهو صحيح. قال محمد بن حسين رحمه الله فقد استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم من الدجال وعلم أمته أن يستعيذوا بالله من فتنة الدجال، فينبغي للمسلمين أن يحذروه ويستعيذوا بالله العظيم منه. وقد حذر أمته في غير حديث الدجال ووصفه لهم، فينبغي للمسلمين أن يحذروه ويستعيذوا بالله من زمان يخرج فيه الدجال، فإنه زمان صعب أعاذنا الله وإياكم منه. وقد روي أنه قد خلق وهو في الدنيا موثق بالحديد إلى الوقت الذي يأذن الله عز وجل بخروجه. يعني في الجملة الأخيرة يريد أن يقول هو الآن موجود، المسيح الدجال الآن هو موجود وموثق أو موثق بالحديد، ويبقى في ذلك المكان إلى أن يأذن الله عز وجل بخروجه، وسيذكر الأدلة على ذلك. نعم. يا شيخنا حفظكم الله، يعني هو موجود من عهد النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة في حديث الجساسة؟ هذا الظاهر، وحديث تميم الداري. نعم هو كذلك. هذا يفيد أنه حي موجود، من متى كان الله أعلم، لكن نفس الحديث يفيد ذلك. وبهذه المناسبة سمعت بعض مشايخنا يعني يستغرب هذا الحديث ويصفه بالنكارة. هل سمعتم شيئا؟ مع أنني لا أعرف أنه تكلم فيه، مع أنه صحيح ومسلم. أنا سمعت هذا من الشيخ ابن عثيمين الرأسان رحمه الله، وكان يستغربه، فما أدري ما وجه الإشكال عند الشيخ، فابحثوا شوف التسجيل الصوتي هل موجود ولا لا. أنا سمعت منه في المسجد النبوي، وكأنه يعني غير مطمئن إلى ثبوته. شيخنا حفظك الله، كانوا يفهم من الأحاديث لما نقرأ الألفاظ أنه خارج خلة بين الشام والعراق أو بيخرج أو كذا، وكأنه يعني هذا اللفظ أنه موجود، أما المهدي يولد. لا هذا يختلف. بالنسبة للمهدي غير. طيب وموضوع الدجال أنه الدجال الأحاديث تفيد أنه حي الآن،
وموثق موجود في بلد ما، أين هي الله أعلم، في جزيرة. طبعا الناس الآن يبحثون عما يجري في الأرض مما لا يمكن أن يوصل إليه بالنسبة لإبليس وبالنسبة لمن جاء خبره. في أماكن في الأرض الآن يتعذر الوصول إليها. يمكن الناس سمعوا في مثلث برمودا أو برمودا، هذا حقيقة أمر غريب. يعني حاولوا بكل ما يتمكنون من أجهزة اتصالات وتسجيل ونحو ذلك، فتعذر عليهم أن يعرفوا شيء. طبعا بدأ الناس يتكلمون يعني ماذا هناك، والله أعلم. كثير من الناس بحثوا، وهذا حقيقي في النهاية يفيد سبحان الله قصور ابن آدم مهما كان. يعني شوف العلم وصل إلى ما وصل إليه الناس في هذا الزمن. الحقيقة الآن الإنسان مهما قرأ يعني في السابق وما يقرأ في هذه الأزمنة، يقول يعني أهل الأرض وصلوا إلى درجة ربما ما وصلها ناس من قبل. هذه التقنيات الحديثة في لحظات ترى العالم كله، يعني عن طريق هذه القنوات يجري حدث في مشارق الأرض ومغاربها يمكن الإنسان يطلع عليه في نفس اللحظة بسبب هذه الوسائط الناقلة وهذه الطفرات العجيبة. أيضا